بقول لك ايه، عايز تاكل يبقى هتساعدني. بقول لك يا ماما انسي، مش كفايه بهدلت هدومي؟ ما شاء الله ما شاء الله. انا حاسس ان البت لولو دي بتشتغلني. كل كميه الزبده دي عشان طاجن رز معمر، لو خليتني ادفع الفلوس دي كلها. يا لولو! ايه يا محمد فيه؟ انت بتنادي عليا من شارع تاني وانا واقفه جنبك. انت بتشتغليني يا لولو صح؟ انت جايبه كميه الزبده دي كلها عشان تعملي الرز المعمر؟ طبعا لا، هجيب الكميه دي كلها عشان الرز؟ انا جايباهم عشان الكعك والبسكوت، خلاص فاضل ايام، كل سنه وانت طيب. كعك من دلوقتي؟ فانا عارفه انك هتلخبطني، سيبني اركز. ايوه، اجيب حته الزبده، اجيب بقى ايه، اجيب الرز. انت هتقعد تتفرج عليا كتير كده يا محمد؟ عايزة حاجة؟ ناولني علبه زبادي من التلاجة. اعمل حاجه بدل ما انت واقف.